نقدروا نقولوا بانه الجمهور هو رقم 12 في ال terrain، وباش نقدروا نقولوا بانه الجماهير المغربية بدون منازع من احسن الجماهير، مخضرمه ولا تتخلع. بالنسبة للتشجيع ولاو تيبانوا، نهار تيكون الجمهور في نهارو حتى المنتخب تيكون في نهارو، نهار تيكون الجمهور عادي يبان لك المنتخب عادي. Welcome back معلم حكيمي، اول ماتش ليه من بعد الاصابه، وان شاء الله نتمناو يماركي شي بيت. انا حاسس عجيب ماركي شي بيت، انا حاسس. ما بغاتش اخويا حكيمي، ما بغاتش. قال لي راسي فاز، قال شنو فهمت انا؟ قال لي راسي فاز ولا ضربتني كره وضراتني في راسي. هادشي اللي فهمت من شوية تاع الصبروني تنتصد بها الموراد بيليلي، هادشي اللي فهمت. على السلامة العزاوه، qualified round 16. دابا العزاو العزاويات عاد غادي تبدا la CAN الحقيقية من دور 16، حيت كان من المتوقع راه ندوزو، ماشي شي حاجة غريبه، فهمتيني؟ حنا الاولين سبعة النقاط، دور 16 عاد تبدا la CAN. اليوم تبدات بانه عندنا لعابه واعرين وعندنا جمهور مزيان، terrain مزيان، وان شاء الله la CAN تبقى عندنا في المغرب 100% بالله.